عليكم البنات، من تكونوا بخير وعلى خير. فضلت انني نبدا اول فيديو واخا ما لقيت حتى شي كومونتير كيوضح لي شنو الحاجه اللي محتاجين انكم تعلموها اكثر في اللغه الفرنسيه. مي سي با غاف، غادي نبدا بالحويجات اللي انا عن تجربه، يعني بحكم المهنه ديالي. شنو هما الحويجات اللي كيكونوا لا باز ولا كيكونوا من الاولويات باش نافونسيو في لا لونغ فرونسيز اولا في اللغه الفرنسيه. واول حاجه هي نتعلموا نقراو اللغه الفرنسيه، ولكن ملي كنقولوا نتعلموا نقراو اللغه الفرنسيه راه ماشي سهل. خصنا لا برونونسياسيون وخصنا حتى لي سيلاب، يعني نحاولوا نضبطوهم. الوغ اختاريت لكم واحد تكست سامبل تري فاسيل، واحد تكست خديته من لو ليفر اللي كنخدم مع التلميذات ديالي. الوغ هاد لو تكست هذا كيف ما واضح عندكم، جو في لو لير، انا غادي نقراه وغادي نوريكم الطريقه كيفاش تقراو، لان هاد التكست هذا بالنسبه للوليدات اللي عاد كيتعلموا يقراو، بالنسبه لمستوى السي بي ثاني ميم ثالث، راه صعيب انه يتبرونونسا شاك مو بلي سيلاب، ونعرفوا الحروف اللي ما كيتنطقوش، ونعرفوا كيفاش نبرونونسيو لي بارتي ولا لي سيلاب كي فورم شاك مو اولا اللي كيكونوا لنا كل كلمه. كنعتذر على هذا الصوت هذا، مي سي با غاف. الوغ غادي نبداو اول مو. عندنا هنا لا لتر جي. الوغ ici je vois la lettre J avec le E. alors se prononce، نستعمل الالوان. الوغ غادي ناخذ اللون الاحمر، كتنطق جو. الوغ الا عودنا وليداتنا انهم هاد لي مو هادو يقسموهم لسيلاب، راه اي مو كيف ما بغا يكون النوع ديالو راه غيجي سهل جدا انه يتقرا. الوغ غنبدا لكم. عندي هنايا جي افيك او اولا جي جي او كتقرا جو، هذه ماجيسكول، يعني الا بغينا نكتبوها مينيسكول ها هي. الوغ جي او جو. وليداتنا نعطيهم واحد الوقت كافي وما نحاولوش اننا نزربوا عليهم. الوغ خليه يتمعن في الحرف، والا كان ماجيسكول بوركوا با دير له هكا مينيسكول، وغتزيد عليه لا لتر اللي موراها وغتقول له جمعهم لي جو. الوغ جي او جو جي او جو. كنجي الكلمه اللي موراها ولا لو مو سويفون. عندي لا لتر اس سويفي دو او و اي. الوغ باش غادي نسهل على وليدات ديالنا، اولا كنهضر سورتو على الوليدات لان لا مامون كتبغي تقري ولدها ولكن كتلقى واحد الصعوبه كيفاش تبسط له الكلمه اولا لو مو باش يقدر يقراه. يعني عن تجربه كنهضر معكم، اون فوا كتعطي واحد الثقه للوليدات ديالك اولا كتقول له بان الكلمه راها سهل جدا انك تقراها، يكفي انك تقسمها لسيلاب. ملي كنقول سيلاب بمعنى مقاطع صوتيه. الوغ غادي نكمل معكم. اشاك فوا غنبقى ندير واحد التفسير بحال هكا غير باش كنسهل وكنبسط لكم، ولا كنعطيكم الميثودولوجي ولا المنهجيه اللي كتبسط الخدمه مع الوليدات ديالكم، باش بلا ما تحتاجوا ميم داك لي زور سوب وداكشي ولا السوايع الاضافيه. كنفضل ان لا مامون الا كانت قاريه واخا غير واحد شويه لا لونغ فرونسيز ولا اللغه الفرنسيه تخدم مع وليداتها غيكون احسن. الوغ اس مع او اي. الوغ كنبدالو ب او اي. الوغ كنقولوا بان او اي كتقرا وي. الوغ سي هاد لي فونيم اولا هاد الكلمات لي فوايي اللي كيعطيونا بحال الحركات باللغه العربيه، نحاولوا نكتبوهم لوليداتنا ابار بحال هكا ويتعود عليهم اشاك فوا بحال طابلو د ليكتور، ان ملي كتكون عندي او متبوعه باي كتقرا وي. الوغ الا جيت وربطتها باس لا لتر اس وي كتقرا سوي جو سوي. ودائما نرجعوا لوليداتكم يبدا لك من الاول باش هو كيتعود بان لو تكست راه مترابط، راه كنقرا كلمات هي كنبسطهم ولكن راه مترابط. الوغ جو سوي، ودائما يكرر، ماشي يدوز على لو مو هكا ويدوز لو مو سويفون ولا الكلمه المواليه بلا ما يعاود، باش كتركز له اولا كترسخ في الذهن ديالو. لا ريبيتيسيون راه واحد الميثود مهمه جدا باش وليداتنا كيتعودوا يقراو بطلاقه. الوغ نعاود معكم جو سوي. الوغ هاد اس اللي في الاخر راه ما كتنطقش، كتسمى اس ميات اولا صامته. هاد اس هادي حاولوا تبينوا لوليداتكم بان هاد اولا ديروا واحد سيركل فو زونتوري هاد اس كدوروا عليها باش كتبينوا بان هادي ما كتنطقش. داكوغ غير اون فوا تعود، كاين واحد الميثود كتعود ولدك اون فوا اولا البنيته ديالك اون فوا كدور على الحرف هذا كيعني انه ما كيتنطقش. الوغ جو سوي. ندوزو لو مو سويفون ولا الكلمه المواليه. لا ميم شوز، عندي هنا لا لتر اس وعندي او او. الوغ او كتقرا او بحال الا بغينا نقولوا هي واحد الاو مجبده اولا كنطول في النطق ديالها.
او. الوغ منين غنجي نربطها دائما كنبين لوليداتي ان الكلمه راها مكونه من مقاطع ولا دي سيلاب. الوغ س اس مع او او لا اس افيك او س، وكنزيد وكنكمل بالمقطع الموالي ولا السيلاب اللي كتبعو اللي هي ال افيك او. وليداتنا خصهم يتعودوا ان هاد او اللي في الاخر ملي كتكون عندنا في الاخر كنطقوها بحال السكون اولا كنقولوا سول. Je vais pas dire seul parce que ça c'est e. Non, غنقول seul بحال اللي كنكتفي ملي كتكون عندي ال بلوتو e في الاخر كنكتفي بالحرف اولا بالكونسون اللي قبل منها. alors je suis seul. Je suis seul. alors je vais passer au mot suivant ولا الكلمه المواليه. عندي كيف ما كتشوفوا لا لتر دي suivi de a n. la même chose كنجي وكنكتب الوليد ديالي ولا البنيته بان a n il se prononce on. il se prononce on. alors des on don. des on don. la même chose هنا عندي هاد لو مو هذا راه فيه في لا فان لا لتر اس كي muette. ça veut dire ne se prononce pas اولا ما كنطقوهاش. alors je vais entourer à chaque fois si je vais trouver la lettre muette. parfois alors je le trouve S, parfois je vais trouver des autres lettres. alors jusqu'à maintenant عندي S لحد الان عندي S هادو ما كيتنطقوش وكنبين لولدي بانها ما كتنطقش. وهاد لي مو هادو راهم كورون يعني كيتصادفوا بزاف لي تيكست اللي مالا ان ولدي كل مره نجي ونقول له فواسي لي موزوت. alors نكملوا مع بعضياتنا. alors بقينا في كاين يسحاب اللي كيتصور هادشي اللي كان اكسبليكي ولا اللي كنشرح مي سي با غراف نولي نعاود. alors ملي كنوصلوا لهاد لو مو عندنا ال ا لا ولو مو اللي موراه اف او فو r avec e chapeau bien accent circonflexe. alors et forêt. alors la lettre que je rencontre ou bien la lettre اللي كنلقى في الاخر هي la lettre T. هذه حتى هي muette il ne se prononce pas. d'accord je vais l'entourer ولا راه غادي ندور عليها. وليداتنا كيتعودوا بان منين كندور على لا lettre راها ما كتنطقش. وبيان سور مع لا ريبيتيسيون اشاك فوا نولي نعاود مع هاد لي مو كيحفظوهم اولا كيترسخوا عندهم في الذاكره ديالهم. alors je suis دائما راه كنقرا غير داك لي سيلاب اللي انا كونت. je suis seul dans la forêt. alors نكملوا كنشوف هنا عندي لا لتر جي وعندي apostrophe و ai. alors بالنسبه ل ai il se prononce comme e accent et d'accord ou comme e chapeau. alors et منين كنلقى جي avec et G. alors نستعمل نفس اللون احمر G. alors كنلقى هنايا بان عندي لا لتر بي suivi de e il se prononce peu. mais attention كاينين دي كا ديكسيبسيون او لا حالات استثنائيه اللي هي طحنا فيها دابا. alors كنلقى لا لتر او متبوعه ou bien suivi de r et d'une consonne. alors les consonnes من بعد ان شاء الله غندير لكم واحد حلقه اولا واحد الفيديو خاص غير بلي كونسون بلي فوايل باش نفرقوا بيناتهم. هذه في حاله بيان سور الا كنتو ما كتفرقوش بيناتهم. alors ملي كتكون عندي او الحاله اللي ديال هاد لو مو او متبوعه بار متبوعه بالدي. وهنايا ملي كنقول او متبوعه بار راها كونسون ومتبوعه بالدي واحد كونسون اخر. alors ملي كتكون او متبوعه بكونسون اولا ار مورا كونسون كتقرا اي بحال اللي عندي هنايا او اكسون. alors ما نبقاش نقول بو غنقول بي. هذه قاعده عقلوا عليها بير. alors هنا بما ان عندي ار ما متبوعه لا با باش نقول غا ما متبوعاش باو باش نقول غو ما متبوعاش باي باش نقول غي ولا او هذوك لي فوايل اللي كيعطيوني النطق مكمول. alors هنا غنقول غ بير. وغنكمل عندي لا لتر دي مع او دي مع او كتقرا دو. alors الكلمه كامله كنطقها مجموعه perdu. نكملوا
لو مو سويفون ولا الكلمه المواليه عندي لا لتر ام متبوعه ب او ان، و او ان هنايا تقريبا نقولوا تقريبا لان كاين واحد الفرق في النطق، مي غنقول لكم تقريبا كبدايه انها بحال ان كتقرا اون. داكوغ. الوغ هنا عندي لا لتر ام سويفي دو او ان. خصنا وليداتنا نعودوهم ان ملي كتكون عندنا او نشوفوا موراها، الا كانت عندنا ان راها اون، مي الا كانت بوحدها مثلا هكا راها مو. ولكن خصهم ينتبهوا ان يشوفوا مور او واش كاين ان. سيليا ان الوغ اوتوماتيكمون كنقولوا بانها اون. الوغ جو في برونونسي سو مو مون مون. الوغ كنجي كنلقى من بعد لو مو سويفون سي اش. الوغ سي اش il se prononce ش. هذا واحد الصوت او لا واحد كيتسمى لو سون ش. الوغ سي اش كتقرا ش suivi de e ش. et j'ai ici la lettre m ou اللي عندي la lettre m suivi de in. alors in il y a un in 1. alors chemin chemin chemin. alors j'ai perdu mon chemin. alors ici j'ai la majuscule parce qu'il y a point. alors où عندي هاد la majuscule هي la lettre T. si je vais l'écrire minuscule ولا غنكتبها minuscule هي la lettre T et j'ai O U. alors بما انني كنلقى عندي O مع U O مع U alors il se prononce OU OU. alors T avec OU tout tout. وكنصادف مره اخرى هاد لا لتر تي اللي هي ميت، ومني كنقول ميت بمعنى ما كتنطقش. داكوغ. الوغ هاد لو مو هذا تو. وهنا عندي سهل هادي ا افيك اكسون il se prononce a كو تو ا كو. الوغ سي افيك او او اللي ديجا شرحت لكم هي او. الوغ سي مع او كتنطق كو. من بعد نرجع لكم للقاعده ديال سي. الوغ ملي كتكون حداها اولا موراها ا اولا او اولا او كتنطق ك. داكوغ. من بعد لا بغيتو نزيد نديطاي لكم هاد لا لوسون هادي باش تفرقوا ما بين ك و س، لان لا لتر سي راه كتنطق دو فاسون. الوغ كو وكنلقى في الاخر واحد لا لتر بي اللي هي ميت il ne se prononce pas. هادي ما كتنطقش. الوغ وباش تولي عندي النطق سليم 100% كندير لا ليزون. هاد لا ليزون بحالاش تو هاد ا كنربطها بالحرف اللي موراها وكنقول توتا توتاكو توتاكو. الوغ نكملو. الوغ جي ici جي افيك ا جا. ميم سي كنلقى هاد لابوستروف واخا كنشوف هاد لابوستروف سا شونج با يعني ما كتبدليش النطق. الوغ جا. وغنولي نصادف لا ميم شوز اللي قلت لكم هنا القاعده انني ملي كنلقى واحد لو او متبوعه بار متبوعه بكونسون وحده اخرى كتنطق اي. هاهي كاين دو كونسون. الوغ هاد لو او هادي كتنطق اي. جا بي غ. علاش انا نطقت غ حيت ما عنديش لو ا باش نقول غا، ما عنديش او، ما عنديش لا لتر ا ولا او ولا اي باش نكمل النطق ديالي ونقول غا ولا غو. الوغ جو في دير غ بحال اللي عندي السكون. جا بيغ. وهاد السي سي دي هادي كتقرا اولا كنسميوها السي سي دي كتقرا الس. عندي او اي اللي ديجا شرحت لكم جو بونس لا ما شفناهاش. الوغ او اي il se prononce بالنسبه للاو اي الوغ ديجا كتبتها لكم هنايا بانها كتنطق وا وا او اي وا. الوغ منين غنجمعها مع السي سي دي سوا سوا. منين نقرا الكلمه كامله ou bien tout le mot j'aperçois. وكنلقى انني كنصادف واحد لا لتر في الاخر اللي هي ميت او لا ما كتنطقش لا ميم شوز. جو في با لا برونونسي j'aperçois. الوغ هنايا راني قصت لكم هاد لو اي سي با غراف. الوغ كنلقى من بعد اون الوغ نكمل معكم اشاك فوا كيوقف التليفون مي سي با غراف نولي نعاود. بالنسبه لهاد لو مو عندي لا لتر او سويفي ولا متبوعه بان او. وديجا شرحت لكم ان او في الاخر كانها ما كايناش. الوغ جو في دير اون
une. Le mot اللي موراه c'est avec A. كيف ما شرحت déjà, CA se prononce K. CA, K. وعندي la lettre B suivie de A ولا متبوعة ب A. Alors ba. Et j'ai la lettre N suivie de E. Déjà قلنا بأن E في الآخر بحال اللي ما كايناش ما كنطقوهاش. N. Alors كابان. كابان. EN. نرجع لهنايا. EN بحالها بحال AN. Alors on. On. Et j'ai la lettre B suivie de OI اللي شفنا هنايا اللي قلنا بأنها كتنطق وا. بوا. بوا. ومن بعد كنلقى لا lettre S اللي هي ميت أو لا ما كتنطقش. نكملو. الوغ كنلقى هنايا بأن عندي واحد لو مو وهنايا ما غاديش نحترم داك مثلا لا lettre E ما غنقولهاش E اولا ما غنطقهاش E. غادي نطبق القاعدة اللي كتقول بأن E متبوعة بواحد لا lettre دو فوا او لا دوبل كونسون او لا واحد لا لتر دوبلي كنقولوا بانها اي. هاد لو او كتبرونونسا اي. الوغ بما ان عندي ال ou bien deux L, alors L ماشي E, L. D'accord. Alors j'ai ici me هذه سهلة. me وعندي la lettre P, A, pas. Alors وعندي la lettre R suivie de AI. même si كنشوفوا هاد لو شابو راه بحال لا نقطة عندنا. AI ديجا قلنا كتنطق بحال هنا بحال اي او accent. alors paraît, me paraît. alors نولي نعاود لكم. tout à coup j'aperçois une cabane en bois, elle me paraît. alors هاد لو مو c'est un peu difficile. d'accord. غادي نقراوه حتى حاجه ما صعيبه. alors A. d'accord. CC avec U. هاد لو U هنايا شنو هو الدور ديالها؟ انها كتخلي لي سي الا كانت اكوتي دو او نورمالمون كتبرونونسا سو. مي انا بغيت نطقها ك. سي بور سولا جبت هاد لو او. الوغ ا كو راه بحال لي هاد الاو هادي غير كتساعدني باش كنطق هاد سي مع او كو. لان الا بغيت مثلا ندير لكم نغطيها لكم بهاد الستيلو بلوتو الا حيت لك الاو غتقرا سي افيك او سو. ولكن انا ما باغياش سو. جو في برونونسي سيت سيلاب كو. alors c'est pour cela كنزيدو هاد الاو هادي كتفي بارتي دو مو. alors a que وعندنا اي دو زل il se prononce y. a que y avec le on. déjà هضرنا عليها هنا كتقرا on. alors ملي غنجي نجمع لو مو غنقول a accueillante. accueillante. accueillante حيت اي دو زل كتنطق ي مع on yon t e t. accueillante. انا وسعتكم في هذا لو مو هذا اللي ان بو ديفيسيل مي rien n'est difficile كلشي سهل. alors J avec E. alors déjà قلنا بان لو E suivi de consonne et une autre consonne يعني consonne ou consonne كتنطق A. هذا هنا كأنه عندي A غنقول جي س حيت هنا ما كاينش A باش نقول سا ما كاينش O باش نقول سو وما كاينش I باش نقول سي. alors جس وعندي P avec E P. j'espère. et j'ai ici culant. alors que هادي كولون. alors كأن عندي او مع ك هادي كلها كتنطق ك مع او ك. alors غادي نتوقف هنايا باش ما يجيكمش الفيديو طويل. وإلا حاولتوا غير تعاودوا هاد البارتي هادي اللي بديت معاكم اون فوا دو فوا تخوا فوا بمعنى مره وجوج وثلاثه راه اكيد لا نتوما ولا وليداتكم غادي تتعلموا تقراو كيف ما بغى يكون التكست اولا كيف ما بغاو يكونوا لي مو ولا الكلمات اللي كاينين في التكست. ومع الوقت ان شاء الله غادي نقراو دي تكست غنبقى نختار لكم شويه بشويه من الاسهل
شويه حنا ماشيين حتى نوصلوا اللي هو صعيب. ونتمنى ان شاء الله انني نكون فدتكم. وإلا بغيتو نزيدو نكملوا في هذه النوعيه ديال الفيديوهات بيان سور يكفي انكم تقولوا لي في لي كومونتير واش استفدتوا، واش باغيين نكملوا في لا ليكتور، الا باغيين شي حاجه نتعلموها بشكل اخر. جو سوي افيك فو ولا راني معكم افيك بليزير. ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله وشكرا جزيلا. الا شفت بانكم تفاعلتوا في هذا الفيديو او لا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، اكيد غنكمل معكم لو تكست ونديروا دي تكست وحدين اخرين، واكيد كلشي غادي يولي يقرا ان شاء الله. وبالتوفيق ان شاء الله، والسلام عليكم.